السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شيرات خواتاتي، إن شاء الله تكونوا كاع بخير بصحة جيدة وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. نقول لكم جمعة مباركة إن شاء الله. اليوم رانا الجمعة، رانا في الصباح، هنا راهي 9:30، 9:45 راهي. Donc هنا راني في la rue de Rome en ville، 6e arrondissement، Castellane. كان عندي rendez-vous هنا، رحت قضيته الصباح على 9 كيما قلت لكم، دوكا 9:45، وباغي نروح c'est 2 euros، كاع معروف هنايا في la rue de Rome. Donc هذا يبيع كل شيء ب2 اورو، 2 euros. Donc الحية اللي ترفديها دير 2 اورو عنده. شوالا يحل على 10 pile، وانا على 9:45 كنت هنا. هاد المراة اللي واقفة هنا en face راهي قالت لي باقي له 15 minutes ويحل. Voilà، c'est 2 euros، هيا là c'est 2 euros، 2 اورو. هذا هو الحانوت اللي يبيع كلشي ب2 اورو. Donc قلت ندهم عند هذا نشوف magasin جديد حل juste en face، c'est 2 euros، فيه décoration تاع la maison كيما راكم تشوفوا، كلشي اللي يتخصص بالدار. ها voilà décoration، سموه Eco Home décoration maison. Donc هذا la première fois نشوفه، حل جديد، je crois عنده même pas شهر من اللي حل. قلت ندخل نشوفه، نشوف شا فيه، en même temps نديكوفري. ساعة ما درتش فيه بزاف، غير شوية برك وخرجت، صبت هذاك ال magasin باغي يحل. Donc هنا في الدخلة عنده مكياج، عنده lisseur، عنده السيشوار، صوالح تاع l'électricité كاع دايرهم هنا. عنده تاني كيقولوا لهم صوالح تاع les hachoirs تاع الكوزينه، les plaques électriques، les bouilloires كيما راكم تشوفوا. هاد الصوالح منا بانوا لي شوية غاليين شيرات، c'est pas كيما هاد la plaque اللي دير في جي في 24 اورو 99 ولا مع 25 اورو، هنايا دير 49 euros. Donc لقيتها غالية، بان لي بيع غالي. غير دخلت نشوف باك دوره خفيفه، mais كاين صوالح اللي ملاح رخاص وكاين صوالح اللي vraiment غاليين. Donc واحد ما يطيحش على راسه يشري حاجة منا، حتى تدوري في الحوانيت، surtout هنا في مارسيل كيما قلت لكم الشيرات، لازم تدوروا un peu partout باش تعرفوا les prix، parce que des fois تلقاي حاجة وحده وكيف كيف la même marque، تلقايها في حانوت دير par exemple 10 اورو، في حانوت اخرى تلقايها دير 6 اورو ولا 4 euros، ça dépend. Donc il faut que تدوري هنا وتعرفي les prix. وهادو الجدد اللي دخلوا هنا مارسيل ما يعرفوش. Sinon في les villes هادوك الصغار كيما اللي كنت فيهم انا وكاع تسيبي prix واحد، وما كاش هاد les boutiques، ما كاش هادو كيما كيقولوا لهم les boutiques privées. هادو les boutiques privées ما عندناش حنا في البلادات الصغار، كاينين في les grandes villes. اما تاع الحكومة كيما Aldi، Leclerc، Gifi، Action، هادوك تاع الحكومة معروفين وما عندهمش ال droit باش كل واحد يبيع سومه، يبيعوا لك سومه واحدة في كاع فرنسا تاع الحكومة parce que مراقبين. Donc على هذيك كان نقول لكم الشيرات، les prix هنا différents وتتبدل من حانوت لخوه، تلقاي prix السلعة غير هي وال prix ماشي كيف كيف كاع، يا لو كان غير ب les centimes تسيبيهم ماشي كيف كيف، يا لو كان غير ب les centimes، وكاين اللي تسيبيه ب 3 اورو زيادة 4 euros، ça dépend. Donc انا كاين les cafetières، je crois يديروا 10 اورو هاد الصغار. عجبني هذا البريق كي تاع بكري يدير 6 اورو 90، بريق تاع قهوة ولا تاع حليب. وهذه تاني يطيبوا فيها السواره والتراكه وقاع يطيبوا فيها القهوة قد فنجان، دير 3 اورو 90. بان لي بيع شوية غالي، غير برك بغيت ندير لكم دوره وتشوفوه، بالك كاين اللي شافوه اللي يسكنوا هنا، اما اللي ما شافوهش يروحوا يشوفوا، فيه صوالح ملاح وفيه صوالح غاليين. راهو في la rue de Rome، راهو en face ال magasin اللي يبيع كلشي ب 2 اورو. هذه تاع الدهان تاني عجبتني en inox، دير je crois 8 اورو ولا مش عارفه. المهم عنده صوالح الكاطو بزاف، les plateaux هادوك، les moules تاع الكيك وكاع عنده بزاف هنايا. عنده هادو تاع الطين، عجبوني هنا الماعين. كاين صوالح شابين كما قلت لكم رخاص و bon prix، وكاين صوالح اللي غاليين. Donc غادي نكمل هنا دوره غير خفيفة ونروح عند هذاك اللي يبيع كلشي ب 2 اورو. انا يعجبني هذاك ساعة اليوم ما لقيتش le bonheur تاعي، le bonheur ما لقيتوش، لقيت صوالح ماشي كيما مداري. Donc تيا وزهرك، ça dépend، مع رانا في la fin de semaine وكاع بالك صوالح رفدوهم ولا ما كاش ولا حتى نعاود نرجع لها ان شاء الله كاش نهار باش نلقى صوالح جدد. هنا كما راكم تشوفوا السنياوات، القصع، هذه القصعه كبيرة دير 8 اورو 90 نظن، ولا non 9 اورو، دير 9 اورو هذه القصعه الكبيرة. عنده les pyrex تاع الزجاج، هاد البلاطوات تاع الحديد، السكريات. في الحق عنده صوالح شابين بالبزاف. شوفوا هاد السنيكي داير غير صغير رقيق. تاع la pâte brisée، la pâte كي يقولوا لها la pâte sablée من ديري tarte au citron ولا. ولقيت هذا المهراز صغير mais ال prix تاعه ما كاش. هذا المهراز تاع الدرسه تاع الثوم، عنده الوراق، عنده هاد الطباسه. donc هذا هو المحل الجديد اللي حل en face 2 euros. وهنايا راني دخلت ال magasin هذا اللي يبيع كلشي ب 2 اورو. في الدخلة تاعه كما كنتم تشوفوا la déco تاع نويل، ها كاينه غير la déco تاع نويل. وهذاك ال magasin اللي قلت لكم حل جديد سموه Home Décoration Maison. هذا ما تلقاو دروك غير la déco تاع la Noël. مداري هنا نلقاو صوالح شابين، نلقاو الشمع تاني تاع الريحه. شوفوا هاد الكاجه الصغيرة فيها الزاوش، هنا غير تاع Père Noël، هذيك الكروسه تاعو. voilà غير la déco. هذا licorne كان طايح، tout ce qui brille وحاجه تاع الثلج وكاع هي يديروها في les fêtes تاعهم، كيما هذوك les nounours وكاع تاع الثلج زعما تاع ال pôle Nord. وهنا تاني هاد الصوالح يعلقوهم في ديارهم نهار la fête تاعهم، يزوقوهم يعلقوهم في البيبان، في les poignées تاع الباب. donc هادو كاع صوالح تاع la Noël. يجيب ماعين des fois شابين، تسيبي طبسي شباب كبير 2 اورو، تسيبي صوالح تاع inox ملاح 2 اورو، تسيبي سلات 2 euros. donc هذا prix fixe، كلشي ب 2 اورو، حاجة اللي ترفديها هنا دير 2 euros. donc كلشي هنايا يدير 2 اورو كما راكم تشوفوا. وخليكم معايا وان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع نهار اليوم ومازال راهو طويل. Donc هنا من كملت من ال magasin تاع C 2 اورو، رحت تاني عند Propatis. Propatis جاب شوية جديد تاني، رحت صورت لكم. جابوا صوالح تاني جدد، جابوا الكاكاو، دوك تشوفوا معايا في ال magasin شا جابوا. جابوا تاني جهاز تاع النافسه تاع les bébés اللي هما كاين في ال rose كاين في ال bleu، كما كنتم تشوفوا هادو اللي يزوقوا بهم، مش عارفه وين يديرهم. كاين des biberons، des tétines، كاين في ال bleu في ال rose، يديروا 1.50 هاد الشكاره كما كنتم تشوفوا. ما شاء الله كاين des prix raisonnables، vraiment رخاص بالبزاف. كما نقولوا حنا كي نقولوا هذوك تحضيرات جنس ال bébé، كاين في le rose كاين في le bleu، كاين تاع les dragées، كاين تجي كرتونه فيها كاع الصوالح. ها هما كما كنتم تشوفوا هاد الكرتونه كاين في ال rose كاين في ال bleu، فيها la boîte تاع ال dragées، فيها je sais pas دوك les boîtes تاعش في البلاد يعرفوهم، حنا هنا هادو رانا نشوفوا فيهم. هادي ماشي تاعهم هاد السومه، ما لقيتش les prix تاعهم. كي تروحوا demandez على les prix، c'est sûr ماشي غاليين parce que كلشي هنايا prix raisonnable، رخاص بالبزاف ما شاء الله. السلعة تاع بلادنا كاع راهي هنا وبسومه جد معقولة كما راكم تشوفوا هنايا. شوفوا كاين des modèles تاني تاع ال dragées، كاين في ال bleu garçon في ال rose fille، شابين بالبزاف، حاجة شابه top de top ما شاء الله. انا عجبوني بزاف. Les prix تاني مازال ما بلاصاهمش parce que جدد هادو، هما كيما جابوهم. جابو تاني هاد كيقولوا لهم يديروا 50 سنتيم هادو les rouleaux تاع الفينا ولا ما كيقولوا لهم، نسيت كيقولوا لهم en français. المهم جابو تاني هاد les assiettes en papier تاع les anniversaires وكاع، كاين تاع les filles كاين تاع garçons، شو شحال شابين وفيهم بزاف تاني. Les prix مازال ما بلاصاوهمش، c'est sûr رخاص parce que هنا كلشي رخيص وكلشي شباب وسلعه بلادنا تستاهل. كاين تاني les serviettes en papier. وهنا تاني هادو شحال عجبوني هاد السليلات تاع الورد في الغوش في ال blanc في ال rose، وهذا الشمع تاع العراس، الشمع تاني غير رخاص وشابين. Voilà هنا كيما مداري. Donc صورت لكم les trucs اللي جاو جدد. هادو les assiettes تاني كاين في الفضيين في ال doré، كنت ديت انايا هادوك اللي يجوا كاع مدورين، هادوك ال simples. Voilà هادو كيما مداري راهم كاينين. بصح les fonds de tarte ما لقيتهمش، كملوا خسارة. Voilà انا ديت هذا المدور. وهنا تاني كيما مداري les moules en silicone، وهنا تاني les moules هادو تاع الحديد تاع ال moule العجيب والمسكوتشو، هادو مازالهم كاينين. هنا تاني الطوابع، كاين صوالح تاني جدد. كاين هاد la poche à douille شيرات كبيرة ما شاء الله تاع ال bâche، هادي كنت نحوس عليها من زمان ما لقيتهاش انا في مارسي، donc جابوها. راني ديت وحده كيقولوا لها poche à douille تاع ال bâche، وهادي تاني تاع الكسرة، كسره رخسيس هكا ت appuyer بها باش تطيب لك كاع على جهة. انا عندي كنت ديتها على magasin واحد اخر نسيت اسمه، المهم كنت ديتها على magasin واحد اخر مدورة، mais جابوها في ال carré شابه بالبزاف. هنا كاين هاد كيقول لهم les douilles تاع اللي ديرهم في la poche à douille وتخدمي la crème تاعك تاع ال pâtisserie. ها كاين انواع واشكال، انا عجبني هذا باين نديه نجربه، بان لي كيما ويلتون، يبان لي كيما ويلتون. هذا شوفوا فيه السنين رقاق. وهذيك la poche à douille تاع ال bâche علامة الشيرات متينة، خير من تاع بلاستيك وخير من كاع les poches à douille الاخرين. شوفوا هنا شا لقيت، جابوا الطابح تاع المقروط تاع بكري تاع جداتنا تاع اللوح لا تعقلوا له الشيرات، يدير 2.90 اورو، راهو رخيص باطل اللي تبغي هاد الطابع تاع المقروض. وكاين تاني رشمه واحدة اخرى، كاين هاد الرشمه تاع جداتنا تاع بكري، حنا كان عندنا واحد في الدار من بعد يولي كلي marron ولا ما كيولي tellement تستعمليه بزاف وتغسليه بزاف. وشوفوا شا جاب تاني، جابوا صوفاروم، هذه الشربات اللي نديروها في رمضان وكاع اللي ديري لها الشب تاعها وكاع. Donc جابوا الشربات صوفاروم. وهنا les arômes كما راكم تشوفوا القرعة كبيرة، وكاين les arômes قرعه صغيرة يدير لك في les petites boîtes. وهنا تاني هاد الحلوة تاع العقاش ولا ما كيقولوا لها. وهنا هادوك les arômes في les pots صغيرين. Vraiment ما شاء الله كلشي كاين، كلشي موجود وبسومه جد معقولة. وهادو les gaufrettes هادو اللي يزوقوا بهم تاني الحلويات. La pâte à sucre نواره، جاب نواره les 3 paquets ب 1 euro، je crois 1 euro oui. وجاب تاني مرجان شوكولا للطلاء بيضة، كان نهار الاول جابو غير شوكولا بالحليب ودروك جابو البيضة. Donc مرجان راه كاين تاني شوكولا للطلاء. جابوا تاني هذا ال pot هذا كبير فيه 3 كيلو كريمة الحلويات، هذه la crème pâtissière je crois، واه c'est la crème pâtissière mais 3 كيلو. هذه اللي تخدم pâtisserie بزاف ولا صحاب المحلات اللي يبيعوا pâtisserie يشرو منها parce que le pot كبير فيه 3 كيلو. وهنا الدهان كيما مداري، والمرجان تاني كان دخل كاكاو في هذا le pot فيه 400 غرام كاكاو المرجان دخل جديد تاني. هنايا الطوفيا حلوة الترك، المرجان راهو داير حاله ما شاء الله. donc هذا هو le pot فيه 400 غرام. والكاكاو هذا ماشي الكحل، الكاكاو هذاك البني اللي يجي بنين، ماشي داك اللي يجي مر. voilà فيها 400 غرام، هذه بها ب le pot تاعها. الحاجة اللي تعجب في المرجان صوالحهم يديروهم في les pots كيما الخماره la vanille، هاد الكاكاو ديروه تاني في pot. شوفوا le cacao تاني je crois 4 كيلو، هذا تاني تاع اللي يخدموا بزاف pâtisserie وكاع يدو grande quantité. وتاني la poudre chantilly 5 كيلو رايح يدير الكاكاو ولا شفتوها 5 كيلو دي 32 euros. donc اللي تخدم la pâtisserie بزاف ماذا بها تدي 5 كيلو quantité كبيرة خير من اللي تدي بهذوك les petits pots. هنا تاني كاين شونتي تاع les petits pots. هنايا كاين توفيا كراميل، ديتها لاول مرة باين نجربها ان شاء الله، ماشي مداري نخدم بها. les décogel. وهنا تاني شجاب جابوا اللوز، ال pistache، اللوز مرحي، اللوز حب، كاوكاو كما كنتم تشوفوا. المكسرات هنايا راهم جابهم جدد تاني ما كانوش عنده، كاوكاو بالجلفه، الكاوكاو بلا جلفه. وهنا كيما مداري تاني هادي base gelato، base gelato ما فهمتهاش تاهي. تاني جاب هاد الوراق رقيق وهاد الخدامة تاع المنشار، خدمي كبير هذا تاع باش تقطعي به الجينواز ولا كبير بزاف، في بالك شحال نص متر يدير 7 اورو. وهذاك الوراق الرقيق يدير 1 اورو، 1 اورو 50 je crois. وهنايا تاني المرجان اللي هو sucre glace والمايزينا. donc هنا رانا في كولبر كما كتشوفوا نهار شباب، هنا راهي 10:30 هكا، الحال راهو شباب، السما راهي زرقاء والسمش بدات تخرج. هنا راني نقارع لل bus، donc ندي البوس وندخل للدار. عجبني الجو راهو شباب، ما كاش البرد الصباح، كاين شوفوا الحال تشوفوا هكا زرق راهو صاحي مع الشميسه، يكون الحال دافي ما يكونش هذاك القص، ما يكونش البرد. donc هنايا دخلت للدار باين نشارك معكم المشتريات اللي كنت شريتهم. نبداو الاولى بالتمر. التمر ما شاء الله شريت التمر تاع دقلة نور تاع الجزائر، راهو جديد غير كيما جابه المرة اللي فاتت، ديت كيلو كليناه كملناه تال عجبنا. وزدت تاني هذا كيلو الزاوج. ما شاء الله التمر تاع البلاد شباب بالبزاف، الحبة معسله الله يبارك، جديد تاع هذا العام. donc جبت كيلو كما راكم تشوفوا ونوريكم شا كنت شريت. شريت تاني هذه la poche à douille اللي قلت لكم عليها، كنت باغيتها هذا زمان حوست عليها mais ما لقيتهاش. دير 4.80 mais vraiment كبيرة شيرات ماشي صغيرة. هذه كي تعمري la crème تاعك ما تضليش تعاودي تعمري deuxième fois، تعمريها directement. فيها بالك نص متر في الطول، انا نظن فيها نص متر طول parce que بانت لي كبيرة ما شاء الله. en plus ال tissu تاعها مليح، هذه ما تقطع، ما كي ديري لها حاجة حامية تاني ما تقطعلكش وما تعواش وكاع. شي كي نديرو la pâte à choux des fois تاع البلاستيك تولي هكا تتحفر وتولي دير في هذوك، هذه ما تخسرش، هذه مليحة. جبت هاد les assiettes تاني en papier تاع الكعات، هادو تاني doré. جبت تاني المرجان اللي هو sucre glace. شا تاني جبت هذا الكاكاو اللي قلت لكم عجبني من فيه ال pot تاعو، هكا تولي تشري وتعمري كاكاو في ال pot ما يقعدلكش مدفق منه. من حاجة مليحة في المرجان من يديروا les pots كيما هكا، والله لا حاجة شابه بزاف عجبتني. كيما قلت لكم الخميره، la vanille، la crème chantilly غاية من يديروا la poudre chantilly، من يديروا شوفوا هما sachet كيما تاع ال sucre glace، خاص غير ال sucre glace مايزينا تاني يديروا لهم هكا les pots ويكملوها. غادي نفرغها تما في ال pot تاعها وتتبلع وتتحقي تحلي ال pot تاعك علامة تقعد محفوظة في ال pot تاعها. وهذه التوفيه دير 2.20 كراميل. بيمو وين ما نروح نجيب بيمو، ولادي راهم يبغوه بيمو. وجبت هذاك القمع تاع اللي نديروه في la poche à douille. donc هذا هو بان لي شباب، غادي نجربه ان شاء الله ب la crème chantilly. ندير une tarte ولا نجرب la forme تاعها كيفاش تخرج. بان لي شباب هذا يشبه الويلتون تاع هنا تاع فرنسا، بان لي كيما ويلتون. وكل شيء بسومه معقولة ماشي غالي، prix raisonnable كيما قلت لكم، في متناول الجميع. donc هنا في ال magasin تاع tout à 2 euros ولا c'est 2 euros شريت هذا المعيار هذا فيه 200 مليلتر، عجبني بزاف. des fois نسحقو صوالح غير تاع 100 مليلتر، 75 مليلتر. donc هذا صغير pratique وشباب عجبني، يرفد 200 مليلتر كيما راكم تشوفوا هنايا. هذه الاوز تاع ال grammage، ومنها هذا المليلتر 200 مليلتر، هذا يدير.